عسلامة، مرحبا بكم. commande متاع اليوم كسكسي بالشوفاي المحشي. بسم الله ما شاء الله. هذه فطوراتنا. الشوفاي جانا البارح من بحر فريشك، ما نعملوش حاجة congelée. هذه شغالة كبيرة ما شاء الله، مازلنا باش نزينوها. تعرفوا الكسكسي بالشوفاي وحده بصراحه، لا طاجين لا بريك لا حتى شيء. اما ال client تاعي تعرفوها دلول ومزغوم شوية، والكل يحب ديما حاجة مشخشخه، donc دللناه وقلنا خلينا نزيدو كعبة البريك والكل. هذه هاتي نزينو ما شاء الله. الشغالة هذه نحطو فيها حتى 20 كعبة بريك. هذه pour 4 personnes، voilà. مازلنا باش نزينو. هذه 6 personnes. نعملو زادة طريف حشو، نتعمدو مش بس نتعمدو بالعاني، voilà. نعملو طريف حشو باش نزيدو عليه الكعبات. الشوباي ما نكذبش عليكم، فيهم الكبير وفيهم الصغير. تو مازال فال ومش موجود برشا في قابس. ما لقيتها كيما يقولوها كان بالسيف. نعمل طريف حشو بزايد هيك، نقول خليه حتى كعبة الشوباي تبدا صغيرونة، على الأقل ياكل طريف حشو فيه. وبالشفاء وصحة وشهية طيبة للناس الكل.